تساقط الشعر، وعندها مسام واسعة في وجهها، وعندها ندب نتيجة حب الشباب، وعايزة حاجة لنضارة البشرة، وعايزة حاجة تقلل من علامات تقدم البشرة. فأنا اخترت لها الPrp اللي هو البلازما الغنية بالصفائح الدموية. البلازما الغنية بالصفائح الدموية هي إجراء منتشر وعنده يعني نتائجه ومعروف في كل العيادات، وبيدي نتائج جيدة جدا. أنا عندي كيتس موجودة في العيادة، بنستخدم الكيتس دي. هي بتوفر لي 3 مليون بليتلت، اللي هي البليتلت دي بتديني الكروس فاكتورز اللي تستفيد منها البشرة في النضارة وفي تحسين نوعية البشرة، وبتقلل من علامات تقدم البشرة، وبتقلل من المسام، وبتساعد في علاج الإسكارس اللي هي ندب حب الشباب، وبتساعد في تحسين لون البشرة. بنستخدم الPrp كعلاج مفرد، أو ممكن نستخدمه كومباينيشن مع علاجات ثانية مثلا زي CO2 ليزر أو زي أي إجراء ثاني. الإجراء بسيط وبيتم بسحب عينة من دم المريضة نفسها. بنشيل زي 10 سيسي، فبتتحط في الكيتس المعينة المخصصة. زي ما قلت الكيتس اللي عندنا دي بتوفر لي 3 مليون بليتلت، فدي بتديني نسبة عالية من النيوترينز اللي أنا عايزاها أو الكروس فاكتورز اللي أنا عايزاها. بشيل العينة وبحطها في السنتريفيوج أو جهاز الطرد المركزي بسرعة محددة وفي زمن محدد، فبيتم فصل الدم من البلازما. فبنلقى عندي جزء فيه كريات الدم الحمراء، وجزء فيه البلازما، وفي جزء فيه البلازما الغنية بالصفائح الدموية. بسحب البلازما من الكيتس وبوزعها في حقن انسولين صغيرة، وبختار سنة تكون صغيرة ورفيعة عشان الألم. قبلها بجهز المريضة بإنه بنظف البشرة بتاعتها، وبوضع عليها كريم موضعي، كريم تخدير موضعي. بعدها بننظف حوالي تلت ساعة، بعدها بننظف البشرة تحت المريضة وبنحقن عليها، فكده ما بتحس بألم. الPrp بنكرره كل 3 أسابيع لمدة 3 سيشن أو ل3 سيشن. بتختلف طبعا في الهير، بنزيد السيشن أكثر شوية بتكون. وبنكرر الحاجة دي، ممكن نعمل كمينتنانس كل 3 شهور أو كل 6 شهور مرة.